السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالة البحر اليوم 28/7/2026. زي ما احنا شايفين يا جماعة، البحر هادي عن امبارح، بحر متوسط النهاردة. سرعة الرياح من 13 ل 22 كيلو متر في الساعة على مدار اليوم، هبات 30. اتجاه الريح ريح شمالي غربي، مية معكرة. توفيق للجميع، متنساش تابعني في اخر الفيديو عشان نسوي تعليق كل يوم 6 الصبح. توفيق يا جماعة.